السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ يا رب دايما بخير ان شاء الله. في الفيديو ده هنشتغل مع بعض الغرزة اللي كنا اشتغلناها قبل كده بالشكل المثلث اهو، الغرزة المجسمة دي، لكن في الفيديو ده هنشتغلها بالشكل المربع او المستطيل. بصوا ده شكلها اهو مثلث. هحط لكم الفيديو لو انتوا حابين ان انتوا ترجعوا وتشتغلوها سكارف او شال مثلث. معايا الخيط اللي انا هشتغل بيه، ومعايا مقاس ابرة مناسب للخيط بتاعي. اول حاجة هعمل عقدة البداية وهشتغل عدد سلاسل بيقبل القسمة على 3. معايا كده السلسلة اللي هشتغل عليها برقم بيقبل القسمة على 3. هسيب اول السلسلة وهاجي على السلسلة التانية وهشتغل غرزة حشو، واللي بعديها كمان حشو لحد اخر السلسلة. واشتغلت على السلسلة كلها بغرزة الحشو. هنبدأ السطر التاني اللي هو بداية الغرزة بتاعتنا، وهناخد ارتفاع 2 سلسلة. الارتفاع في القطعة بتاعتي لآخر القطعة هيكون 2 سلسلة علشان الحرف بتاع القطعة يكون متساوي ومشدود معنا. لو عملتي 3 سلسلة بيكون الحرف شوية مش مشدود. تمام، جربي كده وجربي كده طبعا، واللي يعجبك اشتغلي، لكن انا بشتغل هنا 2 سلسلة عشان الحرف بتاعي يكون مشدود. بعد الاتنين سلسلة بلف القطعة، بلف الخيط على الابره، بعدي المكان اللي انا طالعه منه بالارتفاع اهو، لان انا بحسب الاتنين سلسله دول اول عمود. هاجي على الغرزه التانية وهشتغل عمود بلفه، الغرزه التالتة عمود بلفه، يبقى كده معايا ارتفاع واتنين عمود بلفه بالشكل ده. بعد كده بشتغل 3 سلاسل وبلف الخيط، باجي على الغرز بتاعتي من تحت، بعد غرزه 2 وباجي على التالتة 1 2 وباجي على تالت غرزة في نفس المكان، بشتغل 3 عمود بلفة 1 2 3 اهو. تمام، باخد 3 سلاسل وبكرر الف الخيط، اعد غرزة 2 وباجي على التالتة في نفس المكان، بشتغل ال3 عمود جنب بعض 2 3. بكرر تاني وباخد 3 سلاسل، بلف الخيط، بعدي غرزة 2 وباجي على تالت غرزة بالشكل ده، غرزة 2 باجي على التالتة في نفس المكان، بشتغل 3 عمود بلفة، وهنكرر لحد آخر السطر بتاعنا. اشتغلت السطر كله بنفس الطريقة. خلاص دي آخر مجموعة اشتغلتها، بتتكون من 3 عمود بلفة وأخدت وراها 3 سلاسل. بعد كده بلف الخيط وبنفس الطريقة بعدي غرزة 2 وباجي على الغرزة التالتة، لكن بشتغل عمود واحد بس. الغرزة التانية عمود، يعني بشتغل في كل غرزة عمود واحد بس عشان بداية السطر تكون زي النهاية. أنا بدأت هنا بارتفاع 2 عمود، يبقى لازم أنهي ب3 عمود جنب بعض عشان جنبين القطعة يكونوا شبه بعض. عمود 2 بلف وباجي على آخر غرزة كده العدد مظبوط معايا، وبشتغل اهو اخر عمود. بعد كده باخد ارتفاع 2 سلسلة بداية السطر الجديد، هلف القطعة بتاعتي، هلف وهاجي هسيب اول مكان اشتغلت فيه او طالعه منه بالارتفاع، هاجي على العمود التاني وهشتغل فوقيه عمود. دايما بسيب اول عمود لان انا بحسب الاتنين سلسلة دول عمود من ضمن العدد اللي انا شغالاه. اهو العمود اللي بعد كده فوقيه عمود، كده ارتفاع واتنين عمود ورا بعض. بنفس الطريقة باخد 3 سلاسل، بلف الخيط، باجي بقى هنا على اول مجموعة انا اشتغلتها، ما بشتغلش فوقيها عواميد، لا انا بلف القطعة كده من ورا وباجي فوق العمود الاول من ورا وبشتغله بريد خلفي اهو، عمود خلفي، يعني باجي كده في العمود من ورا وبشتغله كده بنفس الطريقة دي. تاني نشوف بندخل منين. بصوا معايا المجموعة اهي، بلف الخيط، بصوا باجي منين، باجي كده من ورا العمود الاولاني، بدخل من جنبه من الناحية التانية بحيث ان العمود يكون بارز على الابرة لكن من ورا. بقلب الشغل بتاعي كده وبدخل وبكمل العمود بتاعي، بسحب الخيط وبطلع من حلقتين في حلقتين وانا ماسكة العمود وقلباه على الناحية التانية بالشكل ده. بلف الخيط اهو وباجي تاني في نفس المكان اللي انا دخلت فيه وبشتغل عمود تاني، بكرر للمرة التالتة، بلف الخيط باجي في نفس المكان وبشتغل العمود التالت، يعني بشتغل 3 عمود لكن بريد خلفي في العمود الاول من المجموعة. بصوا لو احنا عدلنا الشغل بتاعنا هنلاقي ال3 عمود جايين بميلة من ورا بالشكل ده. بصوا كده
بعد العمود الثالث باخد 3 سلاسل، 2 3، وبلف الخيط على الابره، باجي من ورا من هنا بصوا على المجموعه الثانيه، وباخد اول عمود في المجموعه بدخل من جنبه للناحيه الثانيه اهو. لو قلبنا بصوا، لو قلبنا الشغل كده هنلاقيه بارز على الابره من ورا. تمام، بمسكه بالشكل ده، بسحب اهو اول عمود، برجع وبشتغل عمود تاني، كل ده في العمود لكن من الظهر، العمود التالي. يعني كل عمود من بداية كل مجموعة، العمود الأول باخده وبشتغل فيه 3 عمود خلفي، بينهم وبين المجموعة اللي بعدها 3 سلاسل اهو. بعد ما خلصت ال3 عواميد باخد 3 سلاسل، بلف الخيط المجموعة اللي عليها الدور اهي اهو. بصوا شكلها بقى كده، باجي في العمود الأول اهو، برجعه لورا كده، بدخل من جنبه كده، بعدي الإبرة، بقلب الشغل بتاعي وبشتغل 3 عواميد في نفس المكان. اول عمود، العمود التاني، العمود التالت، كمان مرة 3 سلاسل، برجع بعدل الشغل بتاعي كده. لو عدلنا الشغل هنلاقي العواميد جاية لورا بالشكل ده، بصوا كده. تمام، بعد ال3 سلاسل بلف الخيط اهو، المجموعة اللي عليها الدور اهي، باجي باخد العمود الاول برجعه لورا، بدخل من الظهر، بسحب الخيط، بطلع من حلقتين في حلقتين، العمود التاني والعمود التالت في نفس المكان، وباخد 3 سلاسل بعد المجموعة دي، وبكمل لحد اخر السطر. اشتغلت اخر مجموعة زي ما انتوا شايفين اهي، وباقي معايا ال3 عواميد اللي انا كنت اشتغلتهم في بداية السطر اهو، ال2 عمود والارتفاع. انا هاجي خلاص كده بعد اخر مجموعة باخد 3 سلاسل زي بداية السطر بالظبط، بلف الخيط وخلاص كده انا اشتغلت في العمود الاول من كل مجموعة، ما عدا اخر طبعا 3 عواميد جنب بعض. باجي وبشتغل فوق كل عمود عمود عادي زيه، مش عمود خلفي ولا حاجة، لا عمود عادي، علشان حرف القطعة زي ما قلنا يكون متساوي. العمود التاني وبلف الخيط بيقابلني الارتفاع، باجي في السلسلة التانية اهو، وبسحب الخيط وباخد عمود فوقيها بالظبط. بصوا الشكل بقى كده اهو، بداية السطر. نشوف السطر الأول، بصوا بداية السطر اهي 3 عواميد ونهايته 3 عواميد، والغرزة بتاعتي في النص. طبعا الغرزة بتظهر بعد كام سطر زي أغلب الغرز اللي بنشتغلها. بعد كده السطر اللي بعده هو تكرار سطر واحد، بناخد 2 سلسلة بداية السطر وارتفاع، بنلف القطعة والف الخيط على الإبرة، باجي بعدي مكان الارتفاع وباجي في العمود التاني وبشتغل فوقيه عمود، العمود التالت بشتغل فوقيه عمود، بعد ال2 عمود وارتفاع باخد 3 سلاسل، وبنفس الطريقة هنكرر رايح جاي، هنلف الخيط وهنيجي على اول عمود بيقابلني في كل مجموعة بقى عليها الدور، سواء مايلة سواء معدولة. هو اول سطر بس اللي بيكون الغرز معدولة معايا، بعد كده كله بيكون مايل لان كله انا بشتغله خلفي. تمام اهو، بلف الخيط باجي في اول عمود في اول مجموعة بتقابلني، بدخل من ورا كده اهو، بسحب الخيط وبطلع من حلقتين في حلقتين، وكل مجموعة بتتكون من 3 عمود في نفس المكان. ادي اول مجموعة، باخد بعديها 3 سلاسل، بعد ال3 سلاسل بلف الخيط باجي على المجموعة التانية. بصوا ما بنلاقيش بقى معدولة زي اول سطر، لا بصوا بلاقيها مايلة ازاي اهي. باجي هنا العمود ظاهر بالنسبة لي، باجي في العمود الاول بدخل كده برفعه على الابرة من ورا وبشتغل في 3 عمود بلفة في نفس المكان. بصوا شكله بيكون كده، انا شغالة من ورا اهو. خلاص كده العمود التاني والعمود التالت، بعد كده 3 سلاسل. تمام، بلف الخيط باجي المجموعة اللي بعد كده اللي عليها الدور اهي. بصوا لو احنا عدلنا كده هنلاقيها بالشكل ده، بصوا اهي. باجي لو احنا عدلناها هنخليها معدولة كده عشان اوريها لكم اهي. باجي في العمود الاول اهي، بس من ورا كده بقلبه، بدخل فيه بالشكل ده، شايفين على الابرة ازاي اهو. بمسكه كده، بسحب الخيط، بطلع من حلقتين في حلقتين، وفي نفس المكان بشتغل 2 عمود جنب العمود الاولاني. بيكون المجموعة بتاعتي بتتكون من 3 عمود بلفة، باخد 3 سلاسل وبكمل السطر بنفس الطريقة. وصلت لنهاية السطر
واخر مجموعة اشتغلتها اخدت بعدها 3 سلاسل. هلف الخيط وهيقابلني بعد كده ال3 عمود اللي انا شغلاهم جنب بعض دول. باجي فوق كل عمود بشتغل عمود زيه، 1 تحت حرف الفي عادي. الارتفاع في السلسلة التانية بقفل السطر باخر عمود. تمام، دول ال3 عمود اللي في نهاية السطر. بعد كده ارتفاع 2 سلسلة وهنبدأ سطر جديد اهو. الغرزة التانية بنزل فيها بعمود اهو، الغرزة التالتة كمان عمود، بعد كده 3 سلاسل وبكرر بنفس الطريقة اللي شفناها. خلاص، هو تكرار سطر واحد بنفس الطريقة. باخد اول عمود من كل مجموعة كده وباجي من وراه اهو، من ورا السلاسل، وبدخل في اول عمود من الجنب كده وبشتغل فيه 3 عمود بلفة في الفراغ بتاعه كده من الجنب، 2 3. بعد كده 3 سلاسل، وبعدين بلف الخيط وبنقل على المجموعة اللي بعدها واللي بعدها، باخد منها اول عمود بس. بعد كده بوصل لنهاية السطر وبشتغل فوق اول عمود وتاني عمود وفوق الارتفاع عشان يكون الحرف بتاع القطعة متساوي زي ما احنا شايفين. انا هكبر القطعة وهرجع لكم عشان اوريكم شكل الغرزة بيكون عامل ازاي. وده شكل الغرزة بعد ما كبرت القطعة شوية. بصوا الغرزة بتاعتي اهي سلسة وطرية وفي نفس الوقت مجسمة. الوش بتاعها زي الظهر طبعا لان انا شغالة سطر واحد رايح جاي، الجنبين زي بعض زي ما احنا شايفين. بصوا ده شكل الغرزة اهو، شايفين بتمط ازاي؟ هي غرزة استرتش شوية اهو. بصوا ده شكلها من الجنب، شكلها من فوق. تمام، الغرزة سهلة جدا، وطبعا عشان هي تكرار سطر واحد وبنشتغلها كلها بغرزة العمود بلفة وسلاسل فالموضوع سهل جدا. اهي شكلها كمان وهي مثلث برضو اهي، نفس الغرزة اهو بنفس نوع الخيط. بصوا استرتش ازاي. تمام، لو احنا حابين نشتغلها شيل مثلث او سكارف، او محتاجين ان احنا نشتغلها كوفية او شيل مستطيل بنفس الطريقة دي اهي. شايفين بتمط ازاي اهي، والشكل المثلث اهو. اتمنى ان شاء الله ان هي تكون عجبتكم. هستنى طبعا رايكم في التعليقات، ولو عجبكم الفيديو دوسوا لايك، واللي لسه بيشوفني لاول مره وما عملش اشتراك يدوس على كلمه اشتراك او سبسكرايب الموجوده تحت الفيديو، وكمان يفعل الجرس علشان يوصلوا كل جديد من الفيديوهات اللي بتنزل على القناه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.